والسلام عليكم بعدا ومبارك عواشركم، الله يدخل عليكم العواشر بالصحة والسلامة، وهذا رمضان زين ان شاء الله. وتحية لولاد الشعب، تحية لولاد الشعب، تحية للناس ديال اسراك، تحية للناس ديال تمقلات جنان الجامع والمغاربة كاملين، تنحبكم في الله ولاد الشعب. ولاد تنهدي لكم هذا الورد هذا في هذا رمضان ان شاء الله اللي يدخل عليكم بالصحة والسلامة. والله الا جالس في وسط ال chantier هاني، ها الموت الهوال الجيش اولاد الشعب. دوزو رمضان في المغرب، والله العظيم انا باش نقول لكم انا ندمت ماشي ندمت بان مخصوص هنا ولا شي حاجه، الحمد لله وشكرته، الحمد لله اللي مرضي الوالدين مرضي الوالدين، واللي تيجيبها في بلادو تيجيبها من فم السبع. هنا السبع هو اللي بغى يجيب ويعطيها ليه. كنجي ناضي انت والحياة. الله يكبر فيكم هاد الاخوان ديالنا، ونتمنوا يسخن الحال شوية ونجيو نتلاحوا هنايا نعوموا حتى حنايا. والله الجو زوين، الجو ناضي. دابا هنا كاينه chantier هنايا وكاينه chantier هنايا، وبقاو معنا غادي نوري لكم الاجواء ديال رمضان الاخوان ديالنا. والله في اوروبا دابا باش واعرين هنا، اوروبا شيباني وشيبانيه تتلقاهم تيكبروا ومازال فيهم داك الحب وداك الغرام، وغادي وشاد لها في يديها ولا غادي معاها. في المغرب لا، تلقى الشيباني وشيبانيه ها تيشرفوا، الشيباني تيزقلها. الا تلقاهم غاديين في الطريق، الا تلقاهم غاديين في الطريق تلقى الشيباني سابقها بواحد 10 متر ولا 20 متر. تحية للمراة المغربية وتحية للرجال المغاربه، تحياتي لكم الاخوان ديالنا وتنحبكم في الله. حنا راه تنضحكوا على الاخوان ديالنا، والشيباني والشيبانيه ما يتقلقوش. دابا هنايا دابا ثاني عندكم هنايا، الا بغيتي تحل هنايا، الا بتحل هذا الباب هذا خصك ضروري دير ال code C C T T. ما عندك هذا ما غاديش تدخل، والله ما عندك هذا ما غاديش تدخل. الناس ولاد المعديات، ولاد المحيطه، ولاد تارودانت كاملة بصفة عامه، dédicace البيعة والشرايه، ولاد اسراق، ولاد اسراق جنا الجامع، سي محمد، مجموعة الاصدقاء ديالنا، تنقدموا لكم تحية كبيرة كبيرة بزاف بزاف في هذا رمضان الكريم، وتحية للعائلة ديالي كاملة من الصغيرة حتى الكبيره، وتنشكركم بزاف بزاف. وهذا خويا تحياتي ليه. اهلا وسهلا، مرحبا. هذا خويا مسلم سينيغالي، تحياتي ليه الاخوان ديالنا. وحنا دابا تنوجدوا انا ويا الفطور، كاينين معنا شي حيوان. ايوا. شي كلمة مغاربه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان الكريم، رمضان مبارك. الحمد لله. اهلا وسهلا، مرحبا بكم. الحمد لله. جزاكم الله مرحبا. خيرا كل مرحبا. كل مسلم. الحمد لله. الحمد لله. انت مسلم؟ أنت الحمد مسلم. لله، ابيك الحمد لله. مسلم. مسلم، الحمد كل لله. شيء مسلم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. الحيوان. صديق. رمضان كريم. Good. Good. Is good, thank you. الاجواء اللي دوزنا ذاك العام والاخوان ديالنا في رمضان، والله العظيم اجواء زوينه، اجواء واعره. تحياتي لكم الاخوان ديالنا والله. ولكن ان شاء الله الا بال partage ديالكم، بال partage ديالكم وبفضلكم بفضل الله سبحانه وتعالى، الا كاين ال partage والناس اللي مازال ما تابونات عندي في الصفحة دخل الصفحة تابونا، واللي ما دخلش، اللي مازال ما تابونا في اليوتيوب حتى هو يدخل يتابونا عندنا ونكبروا العائلة ديالنا الاخوان ديالنا. حاجة وحده اللي غادي نقول لكم هو كثروا من ال partage باش ندوز معكم رمضان. واخا كاين انا هنا في اوروبا خصني ندوز معكم رمضان. انا ولد الشاب غادي نبقى ديما ولد الشاب. دابا غادي نفطروا الاخوان ديالنا. اليوم راه حنا راه عندنا رمضان الاثنين، انتم الثلاث، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة. دابا غادي يا بسم الله توكلنا على الله. دابا غادي نفطروا. اول حاجة نشربوا كاس ديال القهوة، يا بسم الله. Good، والله الا شي حاجة ناضيه. انا ما داكشي اللي عزيز عليا في المغرب هو اللي تناكل انا، العدس، المرقه، البيض، هادشي اللي تندير. تعال اخاي تعال، والله تا تعال تعال تعال، no problem no. بسم الله نشربوا كاس ديال العصير. هذا الكاس ديال العصير علاش اسيدي انا ما نجيب الحليب ونشري البنان ونطحن داكشي لراسي؟ عندي ال matériel، عندي كلشي. واخا غادي نشهوكم الاخوان ديالنا، ولكن سمحوا لينا والله العظيم اول ضربه فين نبدا بها هي ديال العدس، ها هي المكردز. بسم الله. هذا البيض، البيض والكاشي. غادي نلقاو الدجيجه. تحياتي لكم ود الاخوان، الله العظيم والله ما كنت نجي المغرب والله. هنا ما كاين لا اذان لا والو. والله ما كاين لا اذان لا والو. وديك زعما تعاشر مع هذا، تعاشر مع هذا، تعاشر راسك، طيب راسك، كل راسك. ناكل سيدي مزيان حتى نشبع، والعشاء راه هو تما، والسحور نشرب كاس ديال العصير. مسكين الله يعمر هذا السيد هذا كود، هذا الله يعمر هذا بل حيوان. الحمد لله رب العالمين. هادشي اللي عندك والله ما هذيك كل معارض. موت انت. ناضت بخير وعلى خير، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلام. تحياتي لكم الاخوان ديالنا. الجديد الجديد وني بارطاجيو الاخوان ديالنا، dédicace لكم البراخ.